يوم الجمعة من الأسبوع الثالث من الصوم الكبير. هيكل القلب. تعال اليوم يا ربي وطهر هيكلك من الغرباء والنجاسات، واملأه من مجاري المياه الحية ليكون مقدسا لك، واملأه من خمر حبك فيستنير بنعمتك وتتجلى فيه صورتك، واملأه بسر ملكوتك وبنار نعمتك أيها الكائن، واشفي جراحاته وهبه توبة حقيقية تحييه وتفتح له أبوابك. أشبعه بلبن نعمتك ليقدم لك ذبيحة الحب كل يوم، واملأه بثمار التوبة الطاهرة يا محب البشر ربي يسوع. بسر موتك وقيامتك اجعل هيكل قلبي صالحا لك، مهيئا لحلولك في كل حين يا محب البشر.